بارك الله في عمرك يا شيخ. واتقوا الله
ما شاء الله.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون ما شاء الله. هو الملك القدوس السلام ما شاء الله ما شاء الله. الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أي ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي سنقرئك هي ما شاء الله. والذي أخرج ما شاء الله. يا شيخ فجعله والذي قدر فهدى والذي أخرج اللهم تزداد صوتك يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الذي خلق فسوى. اللهم تزداد حسنا حسنا. ما شاء الله. والذي
اللهم اعطنا طول حياتك يا شيخ. كبر. سبح اسم ربك
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله